السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة دبري وفري مع شيماء. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. جايلكم النهاردة بوصفة من وصفات رمضان الجميلة اللي بندفع فيها فلوس كتير قوي لما بنشتريها جاهزة من بره، وهي الكنافة بالمكسرات. هنعملها النهاردة بطريقة حلوة جدا تخليها مقرمشة كده وحلوة كده وجميلة من بره، وطرية وهشة من جوه جدا جدا زي ما انتم شايفين كده. حاجة كده عظمة على عظمة. فيلا بينا ندخل على الفيديو عشان نعرف طريقتها ومقاديرها. بس قبل ما ندخل على الفيديو حابة أطلب منكم تعملوا لايك وشير واشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام ونبدأ في الوصفة بتاعتنا. أول حاجة خالص هعملها هو الشربات. أنا عايزاه يكون بارد، فحطيت دلوقتي حلة على النار وهحط فيها كوبايتين من السكر، عليها كوباية من المية لأني محتاجاه يكون تقيل. هسيبه يغلي، وبعد ما يغلي أروح جاية حاطة عليه عصير نص ليمونة، وبعد كده هبدأ أقلب بمعلقة واسيبه 5 دقايق على النار، وبعد كده هطفي عليه واسيبه بقى يبرد على جنب. جبت بعد كده حوالي نص كيلو من الكنافة، وانا كنت مفرزاها في الفريزر عشان تسهل عليا ان انا اعرف افتتها كويس جدا وتبقى سهلة معايا، ما تدوخنيش بقى في تفتتها ولا حاجة، ولا احتاج بقى لا كبة ولا الكلام ده خالص. هتبقى بايدك في ساعتها كده، هتلاقي نفسك عملتيها فرفتيها كلها النص كيلو في ثواني. اهم حاجة تكوني مفرزاها في الفريزر من قبلها بليلة في الفريزر. خلاص كده فتتها كلها. هروح جايبة معلقتين كبار من السكر البودرة، واروح جاية خلطهم عليها كويس قوي. طبعا السكر البودرة ده ليه فايدتين، واتفقنا مع بعض ان هو بيعمل لي عملية تماسك، وكمان يديها لون ذهبي حلو. بعد كده رحت جايبة كوباية من السمنة، حطيت حوالي 3/4 كده على الكنافة، وسبت الربع كده زي ما هو. هبدأ بقى دلوقتي كده افرك الكنافة مع السمنة كويس جدا لحد ما احس ان الكنافة كلها اتشبعت بكمية السمنة اللي انا حطيتها دي، او ال3/4 كوباية من السمنة. هنيجي بعد كده في المرحلة دي هنقسم الكنافة بتاعتي لجزئين قد بعض علشان يبقوا النصين بالظبط قد بعض في الصينية. بعد كده هجيب صينية مقاس 28، وبدأت كده احط عليها شوية من السمنة اللي انا كنت مسيحاها دي. وبعد كده هناخد بقى دلوقتي النص الاولاني وهنبدأ نفرده في الصينية. طبعا بتحاولي تفردي كده بشكل مستوي علشان ما تبقاش حتة عالية وحتة واطية. يعني حاولي توازني ايدك كده وانتي بتفردي الكنافة في الصينية بتاعتك. تمام. انا هنا عملت الكنافة الى حد ما كانت عالية شوية، فممكن انتي لو عايزاها تبقى سمكها قليل فممكن تكبري الصينية تخليها 30 مقاس 30 مش 28. تمام كده. هنبدأ دلوقتي خلاص بقى اهم حاجة الخطوة اللي جاية دي، وهي ان انتي تدكي الكنافة كويس جدا. جبت كيس بلاستيك حطيته، وحطيت فوقيه صينية اصغر من الصينية اللي استخدمتها، وبدأت اتكيت عليها دكتها كويس قوي قوي. نيجي بقى للحشوة. الحشوة دي على حسب اختيارك وعلى حسب المتاح عندك. انا هنا حطيت شوية من المكسرات على شوية من السوداني، ورحت جاية حطاهم كده في النص. انتي ممكن تستخدمي سوداني بس، وممكن تستخدمي جوز هند مع زبيب، يعني اللي يريحك. بعد ما خلاص حطيت المكسرات وفردتها كده بطبقة حلوة كده في النص، هروح جاية حاطة النص التاني بتاع الكنافة، وبرضو هبدأ اوزعه توزيع عادل ما بين الصينية كلها، ما يبقاش حتة عالية وحتة واطية عشان ما يبقاش شكل يعني ايه وحش في الاخر. حاولي كده. وفي الاول انتي بتعملي الحروف، وبعد كده تدخلي على جوه وانتي بتملي يعني الكنافة كده في الصينية. تمام. خلاص احنا خلصنا كده الطبقة التانية دي. برضو اهم حاجة في الكنافة هي عملية الدك، او ان انت تكبسيها كويس جدا جدا. لازم تكبسيها كويس قوي علشان تديكي نتيجة حلوة زي بتاعة بره. تمام. انا دلوقتي الاول بكبسها بايدي كده وابططها بايدي، وبعد كده هجيب الكيس تاني ونفس الصينية اللي هي الاصغر، وابدأ اتك عليها كده او ادكها كويس قوي، هتلاقيها دكت معاكي وبقت جامدة جدا. اخر حاجة خالص بقى هنعملها هي بقية السمنة اللي فاضلة. هنبدأ نحطها كده فوق الوش بتاع الصينية عشان تديها لون ذهبي حلو، ونحطها بقى على فرن سخن على درجة حرارة 180. هنشغل من تحت الأول، أول ما تلاقيها حروفها احمرت معاكي طفي تحت وشغلي بقى الشواية تاخد لون من فوق. أول ما طلعت من الفرن على طول رحت جاية سقيها بالشربات اللي احنا كنا محضرينه مع بعض. طبعا كان بارد، وبدأت أسقيها بيه كده زي ما انتم شايفين، وسبتها بقى لحد ما شربته تماما وبردت كمان عشان أعرف أقطعها.
ده كده شكلها خلاص بعد ما بردت وشربت الشربات كله تمام. هنبدأ بقى دلوقتي نقطعها وهنقطع منها حتة علشان اوريها لكم قد ايه هي جميلة جدا جدا من جوه، وقد ايه هي هشة ولذيذة جدا جدا. طبعا هنا المكسرات زي ما قلت لكم باختيارك، على حسب اللي متاح عند كل واحد بيحط اللي متاح، فدي مش هتفرق معايا في حاجة خالص. هنبدأ بقى نطلع دلوقتي قطعة الكنافة. هي جميلة جدا جدا يا جماعة، ومتماسكة وحلوة قوي قوي. شايفين الطبقة، الطبقات ما فصلتش عن بعضها ولا حاجة. هندوق منها كمان حتة عشان نشوف قد ايه هي جميلة. طبعا الكنافة دي من نوع المقرمش من بره وبتبقى طرية من جوه وجميلة قوي. بس كده يا حبايبي، لو عجبكم الفيديو النهاردة اوعوا تنسوني في لايك وشير واشتراك للقناة.